راديو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعي. مرحبا بكم الناس الكل. دايوخ تحيه كبيره لحسين بلوير. انا خلود مبروك اليوم في تعويض الحسين. الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس فرانس. الحلقه السابعه هذه يقولوا لي انا كنت نسمعها الحقيقه، واليوم نلقى روحي في التنشيط فرحانه برشا معكم حتى للاربع. تابعونا على اي اف ام تي في كالعاده. باش نرحب بضيوفي اليوم الحقيقه ضيف سبيسيال على الاخر. نعرف زملائي في قسم الرياضه ما تغيروش على خاطر ضيفي منذر الكبير نوتخ سيليكسيونور ناسيونال. مرحبا بك. مرحبا بك، مرحبا بالحضور، مرحبا بكل المستمعين والمشاهدين. يعيشك. مريم السلامي اليوم سكسس ستوري نتاعنا باش تحكي لنا كيفاش امور لي ستارت اب. انت مهندسه وعملت لي زيتود نتاعك ما بين تونس وفرنسا، واليوم عندك قصه محلاه باش تحكيها لنا، وزيد باش تحكي لنا على دي اوبورتونيتي دو ستاج للي جون يسمعوا فينا. مريومه مرحبا بك. بك يعيشك. ميرسي. ادوارد توازون بيانفنو. مرحبا كالعاده 5 مينوت دونك باش تقول لنا شنو لانفو دو جور اليوم، باش تحكي لنا على الناس اللي يحبوا يقيدوا لي بيرسون كونسيرني باش يكونوا باك تونيزيان وباك فرونسي، واللي باش يمشيو بي تي اس وبرشا حاجات اخرين بور لي باركور سوبيريور. غدات هي 11 مارس، نرجع لك بعد شويه. مرحبا بكم الكل. باش نبداو مع ضيفنا وبعد نرجع لكم، وفي الاثناء بعد ما نحكي شويه مع سي منذر باش نتعرفوا على الفريق النسائي نتاع الفولي اليوم في المرسى، باش يقولوا لنا كيفاش قاعدين ينجموا يمارسوا في الرياضه او ميم طون قاعدين يقراوا ويوافقوا ما بين هذا وهذا. تبدو الحكايه بديهيه سي كبير وقت نقول يوافقوا ويقراوا ويعملوا رياضه. كنا في المخيله نتاعنا انه يا اما تعمل دي زيتود سوبيريور وتكمل قرايتك جوسكو بو، ولا تولي كوارجي مثلا. ما نجموش احنا في مخاخنا نعملوهم الزوز. هو الواقع نتاع المشهد هذا فرض علينا الاختيار ما بين الدراسة ولا الرياضة على المستوى العالي، خاطر تنجم تعمل الرياضة في مستوى معين وتقرأ على روحك، فما مجهود يتعمل تنجم توفق ما بيناتهم. لكن وقت نتكلموا باش تعمل ايتود يونيفرسيتير وباش توصل تاخذ ديبلوم على مستوى عالي، هذا في الجانب الدراسي، وتكون في كرة قدم لاعب متميز موجود في الليزيليت في المنتخبات. الوضع اللي موجود توا في تونس يحتم عليك تختار ما بين الرياضة أو الدراسة. اللاعب وقت يعيش في 18 19 سنة يجيه المدرب يقول له تختار ما بين باش تمشي في الو نيفو ولا باش تقرأ على روحك. هذه المرحلة اللي عايشينها في أوروبا في الثمانينيات والتسعينيات، تعداو المرحلة أخرى اللي توفيق ما بين الرياضة والدراسة هذه ضرورة بالنسبة للاعب باش يمشي لمستوى عالي. قبل كان يقول له في الفوتبول سيختو اللي يهم شنو عنده في ساقيه، توا لا، شنو عنده في راسه في مخه وشنو عنده في ساقيه. يعني المهارات والامكانيات الفرديه ما عادش تخول لك باش تلعب في الونيفو، مطالب باش تعرف تتكلم، تعرف تتواصل مع لي ميديا، تعرف المسيره الكارير نتاعك تجيريها مليح، تعرف تتعامل مع لي زاجون، تعرف تتعامل مع الفلوس اللي باش تاخذها. فما فورماسيون تصير على مستوى جيستيون فينانسيير نتاع، تعرف كيفاش تستثمر الاموال نتاعك. هذا كل الملاعبي في العمر نتاع 18 و19 و20 سنه ما فماش اون ستركتور اللي باش يتلقى المعارف هذه، ما فماش ناس باش تعاونوا باش ينجم يجري المسيره نتاعو احسن ما يكون على المستوى الرياضي ولا على المستوى الدراسي. يلقى روحه في مفترق طرق باش يختار لهنا ولا هنا. نعطيك احصائيات اللي كانوا في تونس 2% برك من الناس اللي توصل تعمل ايتود سوبيريور وهم موجودين في المنتخبات. يعني كي نقول في المنتخبات نحكي في كرة القدم، يعني لاعب متميز موجود في النيفو وانتر طون خذا الباك نتاعو. اي 2% انت معناها ما نعرفش انا هكا نسمع وانا مانيش ياسر قريبه للميدان، تظلي الغمونت شويه الحكايه نو. وهذا هو الواقع نتاعنا، هذا الواقع نتاعنا. خاطر زاد تحكي لنا على تجربتك سي منذر الكبير، خاطر انت من الناس اللي عملت معناها نجموا نقولوا اون كارير سبورتيف، مي او ميم طون امنت انه لي ميتيي دو سبور نجموا زاد نقراوهم ونمارسوهم ونقريو عليهم. دونك منظومه متكامله، معناها الرياضه والتعليم او التعلم راهو ماهمش مفصولين. صحيح. انا ديجا كي واحد التجربه اللي تعديت بها في الجينيراسيون نتاعي، انا كنت لاعب في النادي الرياضي بنزرتي اللي في عمري انا الوحيد اللي خذيت الباك، وكنت في نفس الوقت لاعب المنتخب الاولمبي.
وقت دخلت في الليتود الواحد الدراسه الجامعيه نتاعي كنت موجود في المنتخب الاوروبي. كانت صعوبات كبيره باش توفق ما بين الدراسه نتاعك وما بين باش تكون لاعب تترينا كل يوم وتخدم لي دوبل سيونس وتخدم حاجات سبيسيفيك. هذه كانت مستحيله. عملت باك بلس 6 ماستر العام الاول ثم العام الثاني. ونعتبر يمكن ما فماش برشا ناس اللي نجموا يوفقوا ما بين الجانب الدراسي والجانب الرياضي على المستوى العالي. اذا باش تكون موجود في المنتخب فما ستاجات، فما دي تورنوا، فما سفرات، وهذا كلهم يجيو في وقت اللي انت تقرا. وبعد كي تكمل الستاجات ذوما باش تعاود ترجع تعوض لك تلقى روحك في الليسي ولا في اليونيفرسيتي حتى واحد لا يستعرف بالغيابات نتاعك. حتى كان غبت في حاجه ما يعاودولكش وتاخذ اصفار وترجع من دوبل وكل شيء. لهنا لازم واحد ولو هو غايب لازم يعمل انفورماسيون كونتينيو، وهذه حاجه مستحيله ومستحيله جدا. اليوم مثلا في اوروبا كي تشوف المنتخبات اللي هزت كاس العالم الثلاثه الاخرانيين، نتكلم على اسبانيا ونتكلم على اسبانيا دونك فرنسا الاخرانيه 2018 المانيا، هذوما اللاعبين نتاعهم الكل متكونين في السونتر دو فورماسيون. ايوه اليوم شو نقولوا اللي كونوا لاعب اللي متكون في السونتر دو فورماسيون بطريقه علميه اللي كان مفروض عليه باش يوفق ما بين الجانب الرياضي والجانب العلمي، هما اللي فازوا وسيطروا على الكره في العالم. غلبوا جوارات نتاع الشواطئ نتاع البرازيل ونتاع الحوم نتاع الارجنتين. اليوم الكره الاوروبيه هي المسيطره على العالم، على 5 كؤوس العالم الاخيره هزوا 4 كؤوس عالم. لاعبين منين خارجين من لو سونتر دو فورماسيون ويقراو ويلعبوا ويتمرنوا. لكن تقول لي شنو يقراو وشنو الكفاءات اللي لازموا ياخذوهم؟ سي كبير لو كان تسمح لهنا احنا انت طرحت لنا بلوزيور نيفو، معناها نحكيو على باسيون، نحكيو على براتيك دو سبور، نحكيو زاده على فورماسيون اكاديميك في السبور، مي اوسي دي فما دي ديسيبلين اللي هما مربوطين بالسبور. مثلا عامله حقوق توا من اكثر لي ماستر اللي يحبوا عليهم العباد يلوجوا عليهم لي جون سي مثلا حقوق الرياضه والا في قانون الرياضه. دونك فما برشا مهن ومسارات اللي هي مرتبطه بالرياضه. بيقول لك القايل انا ولدي مغروم راه فيه il est très passionné par un sport mais en même temps قاعد مقيدوا في ان كلوب سبورتيف. لا فورماسيون هذيك اسكو لي سوفيزونت؟ اسكو يقرا قرايه اخرى؟ اسكو هو اذا كان باش يمشي يختار ان ميتي نهار اخر نتاع سبور اسكو il va pas perdre sa passion؟ كل الامور دخلت بعضها. عليه كنا نحكيو على امور متشابكه ومازلنا ما فرزناهاش. لازمنا نفرقوا ساعه تحضير الشخص الانديفيديو هذاك للمهنه نتاعو. المهنه نتاعو اللي يمشي لها في الاختصاص. مثلا نتكلم على لاعب كره قدم اللي تبدا المهنه نتاعو في 20 سنه، يعني باش يعمل اول كونترا باش ياخذ سالير وتولي فما فلوس كبيره يلزمو يجيريهم وكل شيء. لكن هو اسكو وقع تهيئته باش يعرف يتصرف في الاموال هيك؟ لا، ما فما حتى فورماسيون على المستوى هذا. اسكو وقع تهيئته باش يعمل اون فورماسيون على الكوميونيكاسيون، يعرف يعيش في مجموعه، يعرف يتحكم في الانفعالات نتاعو. مساله تطوير الذات واللي هامه وهامه جدا، خاطر بعد باش يكون جاهز باش يتحدى الصعوبات اللي باش تلقاهم في العمل نتاعو. هذا ما فما حتى اون فورماسيون باراليل مع لونتريمون كوتيديان نتاعو اللي باش يكون ملاعبي باهي واحد كل شيء. دونك هنا من مصلحه سلطه الاشراف سواء كانت وزاره التربيه او وزاره سورتو الرياضه باش يصير فيه تنسيق على مستوى ليسي سبورتيف. في تونس عندنا ان سول ليسي سبورتيف موجود في الجمهوريه كامله. تونس اون برانسيب راهي فيها 4 5، نحكي على تونس العاصمه. المدن الكبرى زاد كيف يلزم فيهم اقل شيء ان ليسي ولا زوج سبورتيف اللي يكونوا فيها سبيسياليزاسيون نتاع الاكتيفيتي والباسيون كما قلت انت باش يحب يقرا ويبدا يقرا على بكري قبل 20 سنه. التوجهات هذوما اللي قلت عليها، خاطر اليوم الفوتبول مش فما كان المدربين ولا ساده، اليوم فما الاداره الرياضيه، فما التحليل الرياضي، اليوم فما التغذيه، فما اليوم مسارات اخرى الطب الرياضي، فما برشا حاجات اللي اليوم في العالم اكثر المجالات اللي قاعده تعطي في مواطن شغل هو المجال الرياضي، خاطر عنده عده فروع. التكوين نتاعها يلزم يصير على بكري، مش وقتها بعد الملاعب يعتزل كوقتها باش تصير الريكونفرسيون نتاعو، سواء باش يمشي يعمل احتراف في مهنه اخرى نتاع تحليل وكل شيء. هذا كله لازم يصير بوندون لا كارير نتاعو. مي مالوريزمون ستركتور نتاعنا تخليك اليوم في وضعيه يا قرايه يا كره، يفرض عليك باش تختار باش تمشي في توجه. لكن اليوم في العالم المتطور
تعداو المرحله نتاع ولات ضروره لازمك انت تلعب باش تقعد في سونتر دو فورماسيون لازمك تجيب معدل باهي. لكن شنو يقريوك؟ ما يقريوكش كيما اللي تاتيك عنا تقرا تاريخ وجغرافيا وتربي ادرى شنو وواحد كل شيء، تقرا كيما الانسان العادي، تقرا مجالات ودي ماتير اللي انت تستحقهم للعمل نتاعك. اليوم بار اكزومبل كي نشوفوا في اللي سونتر البرا يقريش معناتها لا كارير سبورتيف. المسيره الرياضيه نتاعك الكل يقريها لك، ماناش متكونه شنو معناتها ان اجون دو جوور، شنو معناتها المشروع الرياضي اللي تنجم تاخذه اللي باش يكون الانسب لك انت، شنو معناتها الانفستيسمون فينونسيي في الفلوس اللي انت تشتخوهم لازمك انت تستثمرها باش بعد تنجم تعيش حياتك بور افرونتي ان دوزيام في. هذا الكل يقراه هو اون باراليل، ينجم من غير ما نتكلم على كيفاش يتعامل مع التغذيه نتاعو، ونتكلم كيفاش يطور البنيه البدنيه نتاعو، كيفاش يطور سورتو روحه على المستوى الترافاي سبيسيفيك تو سا. هذا كله يقراوه في لي سونتر دو فورماسيون. في الاخر شنو تخرج برودوي نتاعك؟ باش تخرج انسان ايكيليبري، ينجم يكون نهار اخر رئيس نتاع جمعيه، ينجم يكون اخر وزير، ينجم يكون ناجح كرياضي معبي على المستويات كل في سقيه وفي مخه. احنا قاعدين نعبيو له تو في سقيه برشا، لكن في مخه مش قاعدين نحطوا في برشا حاجات. اي وي سمباتيك على الاخر الحقيقه. ميرسي بوكو على خاطر برشا ناس يسمعوا فينا توا وبدينا نجاوبوا على السؤال. يا اخي صغيرك وقت اللي يبدا مغروم بالسبور تخاف عليه لا يضيع قرايته والا لا؟ نبقي هكا نرجع السؤالات اللي نطرحوهم كل يوم. ليه انت قاعد تقولنا لا سي منظر الكبار؟ يقول لك لا بالعكس، السبور راهو يجي اون باراليل اي او ميم طون، وتنجم حتى القرايه هذيك اللي الوالدين نبداو نرعشوا عليها راهي هذيك ال بو انغلوبي اليوم في العالم لي ميتيي دو سبور اي سي تري امبورطون بور اون كارير. نرجع معك منظر الكبيره. من قبل باش نهزكم للمستقبل الرياضي بالمرسى وين البنات بالضبط، بنات الهاندبول، باش نسمعوا شنو رايهم في الموضوع نتاعنا اليوم ونرجعوا. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعه، قائد فريق المستقبل الرياضي بالمرسى و نوفو ديبلومي دو لي اتش سي كارتا. سيدة المخرجة نخرجوا فاصل كومبوس مع حسن بلواعه. مرحبا بكم الناس الكل، خلود مبروك في تعويض الحسن بلواعه اليوم، نسلموا عليه برشا. دونك الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. كيما قلت لكم باش نمشيو نسمعوا تيمونياج وباش نشوفوا دايوغ على اف ام تي في المستقبل الرياضي بالمرسى فتيات الهاندبول. ونرجعوا معكم بربي قبل ما نسمعوا فما السؤال سؤال نتاعنا، وتنجموا من توا تخليوا الاجوبه نتاعكم على الباج فيسبوك كومبوس فرانس. Avez-vous une idée sur le nombre d'instituts supérieurs du sport et de l'éducation physique en Tunisie؟ سي منظر مش صعيبه يظهر لي. قداش عدد المعاهد العليا للرياضه والتربيه البدنيه هكا اسمهم في تونس الكل؟ دونك قولوا لنا قداش الرقم على الباج كومبوس فرانس. فولي والا هوند يا جماعه بربي، ثبتوا لي يا مان. فولي فوالا. دونك متاكدين الفولي في المرسى. يلا المفيد هما فتيات جميلات ومثابرات، نشوفوهم تو سويت. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعه. سليمة بن مسعود قائد فريق المستقبل الرياضي بالمرسى و نوفو ديبلومي دو لي اتش سي كارتاج. ان فيت باش نوافق ما بين قرايتي والسبور معناتها ان طونك سبورتيف بروفيسيونيل. الحقيقه سي اون كيسيون دورغانيزاسيون. ننظم وقتي، وقت القرايه قرايه، وقت سبور. سي سامبل معناها. أنا جو في ياش سي كارتاج، المعهد العالي للدراسات العليا، الدراسات التجارية بكارتاج. ان فيت الحقيقة باش ننظم وقتي ما بين السبور والقراية، بون بيسكو احنا نترينيو لا ماجوريتي العشية ونقراو الصباح، دونك واحد لازم ديما يكون اجور، معناتها اللي يقراه في النهار بعد لونترينمون صحيح تبدا تعب وكل شيء، هاكا يعمل ريكاب على اللي قراها، وبعد في البيريود دو ريفيزيون بيسكو فما فليكسيبيليتي من بعد هاكا فما لي فاكونس واحد وكل شيء، تلقى وقتك اكثر باش تقرا تو في تي ريشيرش، هاكا تبدا عندك ان جور دو روبو تقرا فيه، معناتها تو تروف توجور اون سوليوشن، ولا باش تقرا معناتها ولا باش تنظم ما بين السبور والقرايه.
En fait, j'ai réussi mon master البارح. Donc كملت mon master. ماذا بيا نكمل نزيد معناتها قد واحد ما يقرا ويتعلم قد ما خير. الحقيقة معناتها يفو معناتها avoir une passion زيدا بالقراية خاطر ساعات العباد ماذا بها sur terrain أكثر خدمة أكثر وكل. Donc oui bien sûr واحد أنا ديما نشجع على القراية. ونشجع les autres sportifs aussi les sportifs en général معناتها باش يكملوا يقراوا خاطر سي امبورطون وخاطر تعاونهم فيت حتى في السبور فيت انا نحب نقرا حاجه في سبور مانجمنت معناتها بيسكو انا جي في لو مانجمنت ان جينيرال ونحب الحقيقه نزيد نفهم شنو بيسكو خاطر راهو حتى كي قريت مانجمنت وكل تنجم لو سبور مانجمنت عالم اخر معناتها قد ما تزيد تعرف حاجه اخرى جديده ان اوتر دومين معناتها قد ما تزيد تفهم اكثر لاسبي هذيك ودونك تتعمق فيه. اسمي سيرين بن سعد جي 18 ans نلعب فولي في المرسى عندي تو من عمري 8 سنين. C'est une passion que j'adore. Je suis en première année faculté, je fais prépa physique chimie في تونس. En fait ما لازمش نخمموا اللي فما une séparation بين هذا وهذا على خاطر justement الباسيون هي اللي تخليك تزيد تنجح أكثر في قرايتك. C'est toute une question d'organisation et avec le temps معناها تولي tout à fait naturel تولي عندك في مخك وقت للقراية ووقت للفولي وتبدأ معناها واحد يخلي الآخر ينجح أكثر. معناها faut pas penser que c'est une séparation bien au contraire. واحد il entraîne l'autre. والله si أنا مني أنا صغيرة je sais je ne veux pas me professionnaliser في السبور معناها هذه c'est vraiment une passion. أما أنا نحب معناها مش خدمتي spécifiquement أما نحب نهار آخر je veux jamais معناها que le sport soit une partie hors de ma vie معناها je veux toujours garder le sport في حياتي que ce soit أنا je le pratique ولا أنا نعاون معناها باش نعاون جماعتي ولا نعاون j'essaye de faire de mon mieux. Par exemple أنا je veux faire médecine. Et je suis sûre que je serai un médecin volontaire gratuitement ou pour le sport et tout. Je veux garder un spectre ouvert الحق ما نحبش نسكر على روحي نجم نعمل ميديسين جينيرال ونعاون en même temps معناها لي سبورتيف نتاع المرسى. اسمي فاطمة بدرجح عمري 19 سنة نلعب فولي مع المرسى وإيكيب ناسيونال en même temps. ونقرا في النفس هي فرا فما شويه صعوبات اما معناتها عرفت نمشي نقرا الصباح وكل معناتها كل عباد الكل ومن بعد كان نجي نترينا وكاو معناتها كي نروح للدار ننسى لونترينمون ننسى كل شيء نعاود نحط مخي في القرايه. الصباح مثلا كي نمشي نقرا وكل ساعات تبدا مخي معناتها شنو كيفاش يتعدى لونترينمون العشيه معناتها عرفت وساعات مثلا هما يبداو يترينيو الصباح انا ما نلقاش وقت كيفاش نجي ساعات هكا معناتها ما نلقاش وقت معناتها الصباح هكا ما نمشيش نقرا الصباح نجي مره مثلا في الجامعه نجي نترينا معاهم الصباح ومن بعد نعاود نمشي نرجع نقرا ومن بعد نعاود نجي العشيه نترينا هكاك. فما حاجه في مخي باش تصير معناتها نطلع اونترونور ان شاء الله. نولا موشي جي 21 ans نلعب مع المرسى وسنترال نقرا كونتابيليتي 3e année ليسانس. والله فماش فورمول نورمال دونك حاجه عاديه الكل كيما الناس الكل نحاول نقسم وقتي معناها وقت القرايه لازم تقرا وقت سبورك معناها نورمال معناها. انا 3e année ليسانس ان كونتابيليتي دونك نحاول نعمل ماكسيموم باش نجم نوفق بين القرايه والسبور نقسم وقتي معناها الايامات معناها القرايه هما في وسط الجمعه ومن بعد نجي نعملوا انترينمون تاعنا اكسكلوزيف معناها انتونسيف ولا شنو سامحني دونك ومن بعد الويكاند هو سبيسيالمون نخلصوا معناها القرايه معناها نبدا هكا جو بارطاج الوقت تاعي بين وقت القرايه ووقت السبور معناها. نعطيك ان اكزامبل نقولوا نحن الصباحات نقرا نقولوا معناها دو 8h جوسكا 10h بعد عندي اون بوز ديج نجم تكون مثلا من 10 لماضي ساعه دونك نقطع ناخذ 1 heure فطوري نقرا فيكو نعرف روحي بعد باش نروح عندي انترينمون دو 6h جوسكا معناها 20h دونك لازم الساعتين هذوكم تاع البوز هذوكم فانا نقرا فيهم بالكدا باش من بعد نبدا نمشي نترينا نروح للدار بيان سور ناكل حاجه هيلثي وكل شيء جو مي ريبوز شويه سوايع ومن بعد نرجع نقرا. بيان سور فما نهارات باش تروح تعب سورتو كي يبدا عندنا ماتش في اخر الجمعه دونك لونترينمون يبدا انتونسيف وكل شيء دونك فما نهار من النهارات باش توقف فيهم لونترينمون معناها باش ترتاح روحك شويه فهمت دونك هذاك ديجا حنا اوتوماتيكمون عندنا ان جور دو ريبو ميركودي نرتاحوا فيه دونك هذاك ميركودي باش هكا يتفرج شويه تفوت تقرا نهار كامل معناها من بعد. الحقيقه الاكثريه لا جونغ انا سبور نعملو خاطر حاجه ياسر نحبها
دونك ماذا بيا جو براتيك انا السبور مي كنت قرايه ماذا بيا نقرا حاجه اخرى معناها هكا نبدا ملمه بالسبور في كنت ترينا فيه ونحب كل شيء وتبدا ميم طون عندي حاجه اخرى معناها دو زون سبور وقرايه بدك حبيت نعمل سيباراسيون معناها جو سيبار لي دو خاطر نجم باغ اكزومبل ياسر نخاف لا هكا ان جور انا تصير ان بلوكاد نضرب ولا اي حكايه دونك سان سيغتامون نجم نوقف سبوري. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعه. مرحبا بكم الناس الكل، رجعنا لكم معكم خلود مبروك في الميكرو في تعويض الحسن بلوار. سي المنظر الكبير نرجع لك مباشره بعد لا سمعنا لي تيمونياج تاع البنات هذوما لما احلاهم الحقيقه معناها ال سون ريزونابل قارين على رواحهم. فما اللي تقول لك انا جو مو فوا دون اون كارير سبورتيف جلوبال انها تكون هي تعمل في السبور اللي تحب عليه او ميم طون الانفستي سا كارير سوبيريور في حاجه تابعه سبور. وفما اللي قالت لك لا خويا انا نمشي نقرا على روحي قرايه اخرى نهار اللي نتضرب نلقى حاجه تحت الرده معناها. دونك سي لوجيك نو موجود وهذا طبيعي يعني انت والاهداف نتاع الرياضي وقت يشوف روحه متميز وقادر باش تمشي تلعب في ليكيب ناسيونال باش تعمل كارير بروفيسيونيل وكل شيء هذا كله اكيد باش يصير على حساب الدراسه نتاعها والوقت اللي باش تخصصه للدراسه. اما كي تشوف واحد يشوف روحه اللي كونه المستوى نتاعو متوسط رياضيا باش يعمل اورونتاسيون انفستيسمون اكثر في الجانب الدراسي ويخليها هذيك كهوايه ماهيش من الغدوه بشراء اللي كونه مصدر رزق ولا هي اللي باش يمشي فيها التوجه نتاعو. هنا ان اوبجيكتيف اللي تحط. لكن اللي اهم من ذلك اليوم الرياضه ولات من اكثر المجالات المشغله فيو لي انفستيسمون الكبار اللي موجوده سور لو بلان سبورتيف كاموال وكل شيء. وفما عده مهن اللي قاعده تخرج من الرياضه. نتكلموا على الطب الرياضي، نتكلموا على الاعلام الرياضي، نتكلموا على الماركتينغ، نتكلموا على الاداره الرياضيه، نتكلموا على توسكي التغذيه ديتيتيك، لا بريباراسيون مونتال، تطوير الذات. هذوما كل الحاجات اللي التوثيق الرياضي، الاحصائيات، توسكي فيزيوناج، التقنيات الجديده زاد كيف اللي تخول لك باش في الرياضه تكون على باج. هذوما كل ولات دي زوبسيون تاع دي ميتيي اللي كفروع ابار لك لي ميتي تراديسيونيل، استاذ نتاع سبور، اونترونور تاع غارديان ولا بريباراتور فيزيك تو سا لي ميتي اللي نعرفوهم. هذوما كل ولات مهن موجوده في الرياضه. مالوريزمون في تونس نبداو من مخر، نبداو من بعد ما يكمل الكارير نتاعو. نتمنى اللي كونوا احنا هذوما المجالات هذوما يبدا يقراهم ما بين 18 و 23 سنه باش هو يعرف روحه. عندنا ملاعبيه ممتازين برشا زاد كيف لكن مغرومين بتوسكي تسيير، مغرومين بتوسكي مانجمنت، مغرومين بتوسكي اجون دي جوور، مغرومين بتوسكي فيزيوناج والفولي ستاتستيكي تو سا. فما ناس اللي تحب تمشي تعمل طب رياضي من اللي دي لو جوناج في الاستركتور تاعنا. ما عندناش اللي احنا من الاول تعمل له لورينتاسيون تاعو باش تسمح له يوفق ما بين الدراسه وما بين الرياضه. باهي برشا لفت انتباهنا لبرشا حاجات الحقيقه. سي منذر الكباير ميرسي نوتر سيليكسيونور ناسيونال دو فوتبول. نستدعاك تقعد بحذينا على خاطر توا باش نمشيو نسمو اون تري بيل ساكسيس ستوري كالعاده كيما عودناكم في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. ساكسيس ستوري. عسلامة مريم. عسلامة خلود. الوغ مريم سلامي باش نحكيو على وي موف تونيزيا. شنو الحكايه هذيا باش تحكي لنا القصه نتاعها توا واحنا باش نسمعوك. باهي الوغ انا ديجا مريم سلامي. انا مهندسه في الكيمياء الاختصاص نتاعي بعد الباك. وتوا بعثت مشروع في سبور مع وي موف بونتين. ان فيت انا قريت في الليسي بيلوت في تونس. من بعد مشيت عملت بريبا في فرنسا وقريت ايكول دانجينيور في فرنسا. ونهار اللي خديت الدبلوم نتاعي قلت اسمع هذا راهو ce n'est pas pour moi. معناتها فهمت روحي les études étaient passionnantes اما بعدك الاوتكم ما شفتش روحي في اون كارير في جيني شيميك. دونك روحت لتونس لوجت على خدمه. لقيت اون تري بيل اوبورتونيتي افيك اون سوسيتي وقتها مازالت كي حالت في تونس. دونك عملت تو سكي ميز ان بلاس نتاع لي سيرفيس نتاعها وكل. وavec le temps j'ai évolué la société كبرت وانا j'ai évolué dans ma carrière. وبعد كده مشيت عملت EMBA في MSB في تونس.
Et c'est là où j'ai rencontré mes cofondateurs. Donc on s'est rendu compte que nous قرينا مع بعضنا عامين ونحبوا برشا sport. Donc قلنا pourquoi pas se lancer dans une carrière entrepreneuriale. وهكاك بدات حكاية ويموف. اي شنو تعملوا قبل نستنى شنو نعملوا اي قول لي يا ماما au contraire باسيونانت الحكايه دونك قريت كيما برشا توانسه بعد فقت اللي انت تقرا فيه ماهوش هذاك اللي تحب عليه لقيت جماعه كيفك سافا با شويه مغرومين بالسبور قلتوا هيا باش نعملوا اون اكسبيريونس في شنو بالضبط Contrairement à Simone il accompagne les sportifs de haut niveau, احنا مشينا de l'autre côté نتاع spectre. Donc التوانسه اللي ils ont pas forcément d'activité sportive اللي قاعدين sédentaires معناتها الريتم دو في نتاعهم نوفروا لهم تطبيقه ينجموا يختاروا عليها les activités sportives اللي حبوا يعملوهم ويشريوا juste l'accès كيفك انت برا يسترك برا يفضلك donc du coup يختاروا والبرشا يسمعوا فينا يختاروا ابليكاسيون يختاروا ها سي ان سيت ويب دونك يموف.tn تنجم تمشي عليه تختار لاكتيفيتي سبورتيف اللي تحب تعملها اي تو اشيت لو باس بور لو كور هذاك اللي تحب تعمله. باغ اكزومبل اليوم تحس روحك عندك برشا ستريس تقول هيا بور مو ديفولي نمشي نعمل كور نتاع بوكس تلوج على بوكس على السيت انترنت نتاعنا وتاخذ لاكسي في لو كور دو بوكس دون اون دي سال بارتنير نتاعنا. ولا تحب تهدي اعصابك شويه تقول نمشي نعمل يوغا كيف تلوج على ان كور دو يوغا تشو لو ريزيرف تخلصوا ان لين وتمشي في لاسال بارتنير وتعمل كور نتاع اليوغا نتاعك وتروح مفرهد لدارك. حولك سيمون هذا اللي نسميه الذكاء الاصطناعي ولا يخدم برشا في المجالات الكل منه الجانب الرياضي كما في الطب زاد كيف قاعد يتطور على مستوى الذكاء الاصطناعي. هذا زاد كيف على مستوى الرياضي تخول لك اللي انت في دارك تنجم تاخذ لو ميور كور عند احسن كوتش موجودين في العالم وتولي سهله العمليه تدفع شويه فلوس اما جو بونس لي سي تري براتيك. معناها مريم بالفكره اللي عملتها دونك هنا نحكيو على ويموف على ستارت اب الجير لو طون تاع الناس اللي هما يبداو يلوجوا على الديكور جينيرالمون بالحق سي تري براتيك. مريم ميرسي بوكو. انا الاولى توا بعد شويه باش نخرج توريني الحكايه هذيك على خاطر جينيرالمون تقول اليوم والله جي بوزوان وتمشي تشوف السال دو سبور اللي انت فيها ما تلقاش الكور هذاك نهارتها دونك سايي نهارك مشى دونك تستنى وقتاش الكور الجاي. اما من غدوه انت لومور نتاعك ما تبداش تاع بوكس تاع يوغا ولا حاجه اخرى. باهي شنو لي زوبورتونيتي مريم توا اللي انت تنجم تقولهم للناس اللي يسمعوا فينا qui sont intéressés par ce domaine؟ باهي احنا دونك اون اون ستارت اب الشركه عملناها في جويليا كيما تعرف في كل بروجي مازال من الاول عندنا برشا خدمه. دونك عندنا اون ايكيب محليها ياسر سبورتيف و كي سون باسيوني معناتها باغ لو سبور معنا في لي لوكو نتاعنا. اما رانا ديما نلوجوا على دي ستاجير. دونك كاين فما عبيد يسمعوا فينا مازالوا يلوجوا على بي اف. Voilà, donc on propose des stages de 4 à 6 mois في الماركتينغ وفي الاي وفي الجيستيون زاده. لا سول كيفاش نقولوا لا سول كونديسيون اللي احنا نلوجوا عليها باش نكبروا ليكيب نتاعنا هي عبد يبدا مغروم بالسبور ويحب يسهل معناتها لا فيزيون نتاعو في الحياه سكو يخدم على سوليوشن اللي تسهل لاكسي او سبور للتوانسه الكل. دونك فوالا تنجموا تبعثوا لنا لي سي في نتاعكم على الباج فيسبوك نتاعنا ويموف.tn avec une candidature spontanée ومرحبا بكم. باهي سيمون الباقي نرجع لك على خاطر هنا نحكيو على السبور en tant que mode de vie. peut-être ماهيش ناس اللي elle s'investit dans l'éducation ولا l'académique du sport. mais نرجع لك على اللي يسمعوا فينا اللي يقول لك تيان انا صغاري خاطر جينيرالمون on investit dans des enfants dans les jeunes اللي مازلنا قاعدين نشوفوا معهم on les accompagne vers leur carrière universitaire. قداش يلزمهم سبور في النهار الصغار هذوما واللي جون اذا كان فريمون يحبوا يكونوا موجودين في صلب الموضوع معناه يمارسوا الرياضه ويكونوا حتى تعليمهم اليونيفرسيتير في علاقه بمهن الرياضه؟ بون انت والديسيبلين وسبيسياليتي نتكلم في الفوتبول دونك فما دي زيتاب دو فورماسيون مثلا من 6 9 سنين فما ان فوليوم اوغير لازم يعملوه من 9 ل 12 كيف من 12 ل 15 ومن 15 ل 18. مثلا نعطيك في الترونج داج اللي تتزامن مع هو بدا يوصل للباك وبدا يوصل لك العوامل الحساسه على المستوى الدراسي اللي هو يكون في 17 و 18 سنه مطالب باش يعمل 12 ساعه في الاسبوع
12 ساعه في الاسبوع، عندي اقل شيء نهارين في الاسبوع يعمل دوبل سيونس. نتكلموا على النيفو، سا ديبون انت شنو هما لي زوبجيكتيف نتاعك سور لو بلان سبورتيف. باش تكون لاعب فانا كاتيجوري باش تحط روحك في الكاتيجوري يعني لاعب منتخب ولاعب متميز، ان بروجي نتاع جوار باش يمشي يلعب لبرا. دونك الجمعه نتاعو تكون معبيه بالكدا سور لو بلان سبورتيف، باللي زونتريمون، بالفيزيوناج تو سا، بالمسكولاسيون، اي اون باراليل ان ترافاي زاد كيف ما ضيعش قرايته. لكن ديما نعاود نرجع للموضوع، هو شنو يقرا، شنو يلزمو يقرا في كل واحد وكل شيء. اليوم البرامج اللي محطوطه على مستوى الوزاره ما يقراوش الجوارات نتاعنا اللي حاجه باش تحضرهم للمهنه نتاعهم. يقراو في حاجات كي ما يستحقهمش بتتر من بعد ان طونك جوار بروفيسيونيل. حتى نهار اخر باش يعمل تسيير رياضي ولا باش يعمل باغ اكزومبل ان اجون جوور ولا باش يعمل تو سكي ستاتيستيك ولا باش تعمل تو سكي فيزيوناج، علاش ما يبداش بكري؟ وهو اول حاجه هذا نحكي على الريكونفرسيون بعد الكارير نتاعو. اللي تحكي لي انت سكو هو بوندون لا كارير نتاعو كيفاش باش يكون متميز. هو في مهنته كيفاش باش يكون متميز. في مهنته لازم يعرف يتعلم يقرا تو سكي كومونيكاسيون مع لونتوراج نتاعو، لي ميديا، لي زونترونور، اللغات. نهار اخر يجي اونترونور يتكلم باللغه الفرنسيه، اونترونور يتكلم باللغه الانجليزيه، هو لازم تكون جاهز على المستوى المعرفي. في الكبار تعرف مالوغوزمون فما ان كليشي اللي هو مش ديما صحيح، انه لي فوتبالور سورتو يل كومونيك اسي مال، معناها ما يتغشوش عليا، ما بالحق ما نسمعهمش، معناها الجمل نتاعهم عاده ما تكونش مسترسله، ما نلوموش عليهم. لا تحسنت برشا. قلت لك سي ان كليشي، راه سافو با دير حاجه صحيحه. اما نلقاوهم اللي معناها تحس انه فما تطور حتى بالنسبه معناها كيفاش نقولوا احنا لي جينيراسيون هذوما هوند فوت وكل، فما تحسن كبير، فما وعي بالموضوع تاع الكوميونيكاسيون، تاع حكايه الصحه، لا نوتريسيون، لي ميتي الاخرين، لا جيستيون اكسيتيرا. اليوم مثلا كي تشوف في اوروبا مثلا في نقطه كيما هذه يصيروا دي زونتريمون تاع كوميونيكاسيون، يعني يجيب له كيما احنا هكا، يجيب له دي جورناليست من برا ويسالوه عده سؤالات ويحط عليه الوضعيه اللي يتخوش يعيشها من بعد ويتعلم الكوميونيكاسيون. كتشوف انت دي جوار بروفيسيونيل برا في 18 و 19 سنه كي تسمعوا يتكلم، فاهم طبيعه المهنه نتاعو، فاهم شنو الرهانات اللي تستنى فيه، فاهم اش معناتها دور الجمهور، فاهم اش معناتها لي ميديا، وكي يتكلم فريمون تسمع. هذا ما جاش وحده هكاك، يعني هو مش تولد هكاك خير. فما ناس اللي كي لونكادر، فما ان كومبانيمون يصير في كل العمر هذاك باش في كل مجال هيك على مستوى التواصل يكون المتخيز الفولي هذاك. وهذا الجانب المعرفي اللي لازم يكون موجود في كل عمر هذاك باش يخليه ناجح كرياضي. ما نتكلموش بعد عن الريكونفرسيون بعد ما يكمل الكارير نتاعو، يكون هو جاهز لا دوزيام في هيك بعد ما يكمل الكارير نتاعو، هذاك موضوع اخر. نتكلموا في النقطه اللي هو باش يكون جاهز بوندون لا كارير نتاعو. مريم سلامي، نرجع لك انت ساكس ستوري اليوم وحكيت لنا على ويموف اللي هي الوفر للناس اللي يحبوا يعملوا سبور، تعطيهم كيما نقولوا احنا اون بانوبلي على كارت نتاع لي زاكتيفيتي الموجودين افيك لي سال دو سبور بارتنير معاكم. دونك نجموا نقولوا عندكم ان بوتيت اكسي او كومبورتمون نتاع التوانسه اليوم في علاقه بالرياضه. شنو لاحظتوا اكثر حاجه معناها اليوم؟ اوني بلوتو بوكس، اوني بلوتو يوغا في تونس. شنو التمبيرامون الايامات، شنو الجو؟ Alors, tempérament الايامات برشا يوغا، ce qui se comprend. ايوا فوالا. ce qui se comprend. من بعديك en fait نشوفوا اللي فما برشا عباد سورتو معناتها لي كليون نتاعنا اللي يحبوا تجريب، اللي اليوم باش يقول لك باش يعمل ابدو فيسي، غدوه باش يمشي يعمل كور نتاع كيك بوكسينغ، بعد غدوه باش يهز صاحبه ولا صاحبته يمشوا يعملوا سكواش. معناتها لافونتاج اللي احنا كون بروبوز سي كو نون سولمون نقدموا لوفر نتاع لي سال بارتنير و نعطيو للتونسي لا بوسيبيليتي باش هو يعمل ليكسبيريونس سبورتيف نتاعو كيما يشوفها هو، خاطر باش تمشي معناتها تبع ان بروغرام ولا حاجه مش فورسيمون يتلائم مع بدنك ولا مع كنتي كيفاش tu vas pas accrocher. كيما كان يقول سي منظر هو معناتها لازم نقريوهم العباد لي سبورتيف دو او نيفو ان اكومبانيمون يونيفرسيتير ولا في القرايه بور ادابتي لور كارير نتاع سبور زاده الى عندها رياضه
ان امباكت ديريكت حتى كان تعمل نص ساعه في النهار ولا ربع ساعه ولا تعمل مره في الجمعتين سي با ان بروبليم خاطر هذيك الساعه هذيك ولا ساعتين اللي باش تعملهم عندهم ان امباكت ديريكت على نهارك البيرفورمانس نتاعك انت تروح تعبان مازال معناتها تحب تقوي في البرودكتيفيتي نتاعك صدقني نمشي نعمل ساعه سبور من بعد تفكرني دونك اون اي بلوتو باقي في الكومبورتمون اون اي بلوتو رياضه صباحيه ولا مسائيه اكثر؟ اكثر مسائيه الايامات هذوما نكملوا كل شيء ونعملوا سبور نكملوا كل شيء ونعملوا سبور اما انا يظهر لي حاجه قاعده تتبدل بشويه بشويه خاطر توينسا بدينا اون برون كونسيونس اللي لازمنا نتلهيو ببدانا ولازمنا نتلهيو برواحنا بوغ ايفيتي تو سكي بيرن اوت وتقعد تخدم صباح لليل سي بيان زيد دانستوري في الصباح تقوم تمشي تعمل سبور نتاعك وتمشي فرحا مسرورا للخدمه. ايوه سي مندر باش نختم معك بسؤال شخصي شويه انت في كاريرك وقت اللي كنت تقرا لقيت صعوبه انك تقنع بتاتخ لونتوراج نتاعك ولا انت باش توفق ما بين الديتيرميناسيون نتاعك في كارير نتاع رياضه و ميم طون باش تكمل قرايتك معناها جوسكو بو؟ كان تري ديفيسيل انا جيتي اوبليجي باش نعمل دي شوا شنو هي الدومينونت هندرا تمشي في الاتجاه الرياضي ولا في الاتجاه الدراسي. انا اخترت اللي كونه في وقت من الاوقات 60% قرايه و40% سبور. يعني اليوم نأكد لك اللي اكثر من 90% في الوضعيه نتاعي انا مفروض عليهم باش يختاروا. انا اليوم نتمنى اللي يكونوا المرحله الجايه اللي باش تجي في تونس سي ما عادش مفروض عليه باش يختار يولي يعمل رياضه ودراسه. لكن الدراسه باش يوصل ياخذ الباك نتاعو نسهلوا له الباركور نتاعو يقرا حاجات اللي هو باش يستحقهم بعد في الخدمه نتاعو. مش لازم الاختصاص يبدا على بكري سورتو بور لي سبورتيف مي مالوريزمون احنا يبدا بعد الباك سي ترو تار بعد الباك 19 و20 سنه هو يكون ولا سينيور فاتته برشا حاجات والضغوطات اللي باش تتسلط عليه كل شيء ما عادش عنده وقت باش ينجح في الجانب الدراسي. نأكد لك اللي كونه اقل من 2% اللي قاعدين يوفقوا ما بين الدراسه والرياضه خاطر السيستم اللي محطوط يفرض عليك باش تختار. ان شاء الله نتعداو المرحله اللي السيستم اللي محطوط يعاونك باش توفق هنا وهنا وهذا موجود. لازم فما لجان علميه تتحط اون بلاس وتنكب على الموضوع هذا باش تنجم تحط ان كونتوني خاطر بعد لي ماتير اللي باش تقراهم في وقت معين فعود يقرا باغ اكزومبل استوار جيو ولا يقرا ما نعرفش ماتيرات اللي ما يستحقهمش بعد يقرا لا كارير سبورتيف. المرة الكبير قاعد تقول لي معناها قاعد تشير انه مثلا اون براتيك متاسعه اساس يقول انا باش نتخصص في الرياضه يمشي كورسوس بروفيسيونيل اللي يمشي ويكمل يقرا ليسي سبورتيف. هذا يفترض وعي بأنه شيء هذا اليوم مطروح أنه فما دي جون في حاجة إلى مثل هذا المسار. الوعي هذايا باش يؤدي إلى تغيير كامل في المنظومة التربوية. لا أنا نعطيه شوا مش الناس كلش يمشيو يعملوا سبور مش الناس كلش يمشيو في التوجه هذا هو يختار هو يلقى روحه يلقى روحه في المهنة هيك يلقى روحه في المسار هذاك ويوفق ما بين الرياضة ويوفق من الدراسة. اسكو معقول في تونس عندنا ان سول ليسي سبورتيف موجود في تونس؟ الحقيقه مش معقول. دونك كيفاش يختار هو من الباساج نتاعو في الليسي يتعدى ان ليسي سبورتيف. اما بعد اعطيني المرحله الثانيه شو يقرا. المرحله الثانيه هي الاهم. سي بور سيت ريزون اليوم في اوروبا تعداو المرحله ما بين التوفيق ما بين الدراسه والرياضه تعداو في تطوير المهارات نتاعو رياضيا وعلميا على مستوى سورتو البيرسوناليتي نتاعو باش يواجه طبيعه المهنه نتاعو. اليوم تلقى مثلا فما ناس عملت كارير نتاعها في الاوروب واليوم نلقاهم دي بريزيدون دي كلوب. تعرف معناتها بريزيدون نتاع بايرن جوار نتاع كوره يعني دونك يسير في مئات المليارات. سي اون سوسيتي اللي البيدجي نتاعها اشطر دوله. دونك هذا جاهز على مستوى التصوير الرياضي جاهز على مستوى المانجمنت عنده الدرايه وهذا الفورماسيون اللي عملها هو يلعب. احنا اليوم نحبوا اللي كونه تكون فما مجال للملاعبي باش يكمل الفورماسيون نتاعو باش تعاونوا باش يكون بارز رياضيا. والمشكله اللي احنا وقتاش يفيقوا هنا في تونس يبدا يفيق في 28 29 سنه. ايوه يقول والله هذه فهمتها وهذا كل شيء. فما برشا يفيق وقتها يكمل الكارير نتاعو هذه مع كارني ما عملتهاش كارني مشيت هكا في كل شيء حتى على اختيار المشروع الرياضي. وقت هو يكون ان جوار دوي
في البروجي سبورتيف يختار ويمشي يلعب في اوروبا، يمشي يقعد في الكلوب هذا، يمشي للخليج، يمشي درا شنو. فكل الوقت هذاك المعين لو كان اونكادري وكانوا فهم روحه قد كل شيء، بوتيتر كان يختار المشروع الانسب اللي يخليه باش يمشي ويكبر ويمشي فريمون يولي ان بروجي نتاع ان جوار دو تري هو نيفو. باهي مازلنا عندنا درجين. مريم عندك تعليق؟ مريم سلامي سي بون موافقه؟ موافقه. باهي خلينا اليوم باش نسمعوا لانفو دو جور. ادوار توازون مرحبا بيك، الكلمه ليك تو سويت. L'info campus. L'info campus date اليوم Edouard, c'est le 11 mars. Exactement. Aslema Rouloud, merci pour l'invitation. Aïchik. Alors aujourd'hui, l'info du jour, c'est une date clé, c'est le 11 mars, comme tu viens de le dire. Le 11 mars, c'est la date limite pour candidater via la plateforme Parcoursup. Alors Parcoursup, c'est une plateforme qui est donc indépendante de celle qui est utilisée par Campus France. En revanche, il y a deux profils qui passent par la plateforme Parcoursup. Les titulaires ou futurs titulaires d'un baccalauréat français, peu importe les disciplines qu'ils souhaitent poursuivre en France, un BTS, un DUT, une formation de niveau licence ou cycle ingénieur. Il y a un autre profil aussi, c'est celui des baccalauréats tunisiens. Et pour un futur bachelier bac tunisien, ils sont concernés par Parcoursup s'ils souhaitent poursuivre une formation en France d'un niveau BTS, les CPGE, donc classe préparatoire aux grandes écoles, et le DCG, diplôme de comptabilité et gestion. Donc toutes les informations seront sur le site de Parcoursup, www.parcoursup.fr. Et puis également, vous avez accès à toutes ces informations sur notre site Campus France. D'accord. يعيشك يا إدوار. Merci beaucoup pour ces informations. نذكر اللي اليوم سؤالنا قداش فما من معهد عالي للرياضة والتربية البدنية في تونس، وهذا الرقم اللي نحبوكم تكتبوه على الباج تاع كومبوس فرانس. En fait, أنا قلبتها الحكاية apparemment. هو le chiffre il existe sur la page Edouard. Oui, le chiffre existe sur la page. Et moi j'ai donné la réponse sans le vouloir. Non, c'est pas grave. Un problème. C'est pas grave, c'est un cadeau pour les auditeurs. Aujourd'hui, je remplace Hassan, donc je me permets de chambouler le conducteur. Donc voilà, باش نختموا نحب tour de table. مريم نبدا بيك. شنو تحب تقول للناس اللي قاعدين يسمعوا فينا اللي عندهم une carrière universitaire ولا مخمين des bacheliers ou ils sont tentés par ce milieu معناها نتاع les métiers du sport حتى un cursus اللي من بعد ينجم يؤدي في الاخر الحاجه في علاقه بالسبور. شنو تنصحهم؟ انا ننصحهم باش يسمعوا قلوبهم. كان فما حاجه راهو القرايه باش تقراها انت والخدمه باش تخدمها انت، حتى خدمه باش تقرا في بلاصتك وحتى خدمه باش يخدم في بلاصتك. دونك اسمع قلبك واعمل حاجه اللي تحب عليها هكاك، يا با دو ريغري معناتها كي تعمل حاجه تحب عليها باش تحط فيها الانرجي نتاعك الكل. دونك فوالا اسمعوا قلوبكم يا جماعه. فوالا حتى كان فما دي ديفيكولتي، حتى كان حاجه صعيبه يقول قايل انت قريت حاجه اخرى من بعد فقط ما فما حتى شيء يجي بالسهل. اي مي لو بروبليم توا باش ما نحبش سي منذر يعاود يحكي لنا الحكايه، خاطر بالحق فما ان غران مانك دو سونتر هنا، ما فماش ليسي سبورتيف وكل. دونك كيفاش لي زوبورتونيتي الناس اللي يسمعوا فينا يقول لك انا كيفاش نجم باش نلقاها الفرصه هذيا في تونس ولا حتى في الخارج. معناها احنا اليوم نحكيو على كومبوس على كومبوس فرانس، معناها c'est une opportunité باش نعرفوا شنو فما زاده au-delà des cursus في تونس. جو بونس توا لي باشولي ولا اللي في الليسي وقاعدين يختاروا شنو يحبوا، سي فري حاجه فيها برشا تلويج وبرشا تخمام وبرشا، اما سي ان طون نيسيسير معناتها الوقت اللي تقعد وتلوج تشوف شنو ما فما لي فورماسيون. فما توا تبارك الله اون دون لو سيكل نتاع الديجيتاليزاسيون، العهد نتاع الديجيتال. دونك لانفورماسيون اي فاسيل ا اوبتونير، جوست لازم واحد معناتها يوسع باله ويلوج على الحاجات اللي حاب يعملهم الكل، وابخي سي ان شوا. اما بالحق يقعد لو كونساي نتاعي ما تعملش حاجه فرضوها عليك، اعمل حاجه تحبها انت كلكو سوا لي ديفيكولتي، خاطر كي تعمل حاجه باش فرضوها عليك الديفيكولتي الاولى باش تقول سامحني هذا مش نتاعي بسلامه، الوغ حاجه تحبها انت تشوف فيها عندك اون فيزيون نتاع حياتك كيفاش تحبها. دونك هذيك سي تحطها في اللين دو مير نتاعك وتبدا تخدم وتقرا على لوبجيكتيف هذاك. اي فوالا انا بور موا il faut vivre de sa passion. فوالا سي منظر تصور انه باش تتحسن الامور في علاقه بلي كنت النقائص اللي طرحتهم علينا الكل اليوم.
ان شاء الله تتحسن سي سيرتان. تونس احنا الحاجه اللي تفرح سي كو العائلات الكل كلهم اورينتي باش يقريوا ولادهم وينفستيو سورتو في الجانب العلمي. وقت تبدا فما ناس قاريه وناس اكاديميك واحد كل شيء ما تخافش منه الشعب هذاك سي سيرتان باش يجي نهار ونرجعوا كيما حاجات اللي احنا نطمحوا فيهم على المستويات كل، سواء المستوى الرياضي وعلى المستويات كل. اللي يقرا ما تخافش عليه، اللي عنده لي فالور دو سبور يعمل على ذراعه ويعمل 8 و9 سوايع في النهار هو يلوج على المعلومه ويطور روحه في العنايه في الجانب سواء كان الرياضي ولا المعرفي، هذاك يوصل. واحنا الحاجه اللي تميزنا تعرفنا بالكفاح، تعرفنا اللي ما عطانا حتى واحد كادو، كل شيء جبناه بالعرق من التاريخ نتاع تونس الكل. لونديرونس حتى في الجانب هذوما لي فالور دو سبور اللي نعاودوا لازمهم نقراوهم، سي كو السورباسمون والتضحيات والحاجه اللي ما توصل لها الا راك متعرق عليها وتعمل على ذراعك وتحط اوبجيكتيف وتخدم عليه. هذوما الحاجات اللي محلاهم تلقاهم في السبور، هذوما اللي نتمناو اللي يكونوا عاودوا يرجعوا ونغرسوهم سورتو دي لي جوناج في الاولاد نتاعنا باش الناس تعمل على رواحها وفريمون تحط اوبجيكتيف، واللي يخدم على روحه واللي يتعب وما يعطيه حتى واحد كادو بقدرة ربي وبقدرة السميع العليم يوصل يحقق الاهداف نتاعو. وهذا احنا نتربين عليه في العائلات نتاعنا، ونأكد ان كونه الشعب التونسي متغذي برشا باللي فالور هذوما، وانا متفائل باش تجي ايامات باهيه ان شاء الله. واحنا موافقين نعملوا هكا بروسنا، موافقين تماما كلنا، اوني بارفيتمون داكور. ميرسي بور لي ميساج بوزيتيف، بالحق حاجه ياسر تقوي سورتو الناس اللي يسمعوا فينا اللي مازالوا حايرين ويحبوا يفهموا شنو ما لي ميتي دو سبور اليوم. جيسبر اللي نجمنا نعطيوكم لي فيسيل البدايات نتاع الاجابات على تساؤلاتكم. Mon ami Edouard, oui. Alors tu vas m'aider s'il te plaît. Alors, on a des gagnants. On a 2 gagnants aujourd'hui. Oui. Alors, il y avait 2 prix qui étaient en jeu. C'était un abonnement annuel. D'accord. À la médiathèque de l'Institut français de Tunisie, un abonnement annuel qui donne également accès à Culture Tech, la bibliothèque en ligne, et un test de langue de positionnement, un test de positionnement Evalang offert par le Centre de langue de l'Institut français. Ouais, et donc nos 2 gagnants, alors nous avons Anna Samé Hene Samet et Mohamed Mlaoui. Voilà, Mabrouk. Donc abonnement بعام في الميدياثيك، حاجه باهيه برشا la médiathèque à l'IFT. donc فما افلام ودي رومان ودي دوكيومون دي جورنو دي ماغازين كل شيء تمشيو تقراو سور بلاس ولا تاخذوا تهزوا تقراو في الدار. نتذكر كنت نهز برشا نقرا ونرجع. بون هاكا حكينا على الميدياثيك وحكينا على السبور ومحليها ليميسيون على الاخر هذايا. دونك انا نشكركم الكل. ميرسي بوكو، ميرسي بور لوبورتونيتي، ميرسي ا كومبوس فرانس. هذه كانت الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس. سيمون ميرسي بوكو، يعطيك الصحه على الميساج الهايلين برشا اللي عديتهم لنا اليوم. سلكت انت عاد اليوم عوضت. انا اليوم سلكت عليه والله محليها على الاخر ليميسيون بالحق. ان شاء الله حسين يرجع لنا في اقرب وقت. دونك ميرسي مريم، يعطيك الصحه، بون شانس على الابليكاسيون. دونك قولي كيفاش wimove.tn. فوالا ندخلوا ونوليو نختاروا شنو نعملوا سبور. فوالا تري فاسيل. هي لا برشا تسمع باجا سيدة المخرجة. ها قديش شهرين 3 كيكه انت تنجم توليها. ربي يوصلك بسالم يا فشفوش. يلا ميرسي ا توت ليكيب اي اف ام تي في. ميرسي بوكو ادوار توازون، يعطيكم الصحه لكلكم. شكرا لكم. يحيى في الاعداد. باي باي.